بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أسألك غمسة في بحر نور هيبتك القاهرة الباهرة الظاهرة الباطنة القادرة المقتدرة حتى يتلألأ وجهي بشعاعات من نور هيبتك، تخطف عيون الحسدة والمردة والشياطين من الإنس والجن أجمعين، فلا يرشقوني بسهام حسدهم ومكائدهم الباطنة والظاهرة، وتصير أبصارهم خاشعة لرؤيتي ورقابهم خاضعة لسطوتي. واحجبني اللهم بالحجاب الذي باطنه النور، فتبتهج أحوالي بأنسه، وتتأيد أقوالي وأفعالي بحسه، وظاهره النار فتلفح وجوه أعدائي لفحة تقطع موادهم عني حتى يصدوا عني مواردهم خاسرين خائبين خاشعين خادعين متذللين يولون الأدبار ويخربون الديار، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. وأسألك اللهم باسمك النور الذي احتجب به قوام ناموس الأنوار، ووجهك النور الذي احتجبت به عن إدراك الأبصار أن تحجبني بأنوار أسمائك في أنوار أسرارك حجابا كثيفا يدفع عني كل نقص يخالطني في جوهريتي وفي عرضيتي ويحول بيني وبين من أرادني بسوء أو أراد ما تحييني به من فضائلك التي منحتني بها وفواضلك التي غمرتني فيها وما إلي وعلي وبي ولي وعني وفي، فإنك دافع كل سوء ومكروه وأنت على كل شيء قدير. يا منور كل نور ألبسني من نورك لباسا يوضحني ما التبس علي من أحوال الباطنة والظاهرة، وأطمس أنوار أعدائي وحسادي حتى لا يهتدوا إلي إلا بالذل والانقياد والهلكة والنفاد، فلا تبقى منهم باغية طاغية عاتية. اقمعهم عني بالزبانية وهد أركانهم بالملائكة الثمانية، وخذهم من كل ناحية بحق كل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا أو علمته
أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب أو استأثرت به في علم الغيب عندك وبحقك عليك وبحقك على كل ذي حق عليك يا حق يا مبين يا حي يا قيوم يا الله يا رباه يا غياثا أسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك التامات العليا وبحدك الأعلى وبعرشك وما حوى وبمن على العرش استوى وعلى الملك احتوى وبمن دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى أن تطلع شمس الهيبة القاهرة الباهرة الظاهرة القادرة القادرة المقتدرة على وجهي حتى يعمى بها كل شاخص حتى يعمى بها كل شاخص إلي بعين العداوة والازدراء والازدراء والاستهزاء فتدبره عند إقباله إلي مشردا بالمخاوف المهلكة والبوائق المدركة فتحيط بهم إحاطتك فتحيط بهم إحاطتك بكل شيء حتى لا تبقى منهم باقية ولا يجدوا منها واقية بسم الله من قدامنا بسم الله من ورائنا بسم الله من فوقنا بسم الله من تحتنا بسم الله عن أيماننا بسم الله عن شمائلنا يا سيدنا يا مولانا استجب دعاءنا واعطنا سبلنا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم كافها يا عين صاد يا ودود يا مستعان حميم عين سين قاف وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك
فأصبح فرحا مؤيدا منصورا. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.